الاوبجكتس عندنا في بايثون نوعين، سكيلر ونون سكيلر. سكيلر يعني ما تقدرش تشتق منها اوبجكتس ثانيه، نون سكيلر يعني تقدر تشتق منها اوبجكتس ثانيه. تعالى نشوف اكزامبلز على الكلام ده. السكيلر اوبجكتس زي ما انت شايف انتجر، فلوتس، بول، نون تايب. يعني ايه الكلام ده؟ الانتجر هي الاعداد الصحيحه سواء بالسالب او بالموجب او الصفر. فلوت هي الاعداد التي تحتوي على ارقام عشريه زي ما انت شايف 3.27. البوليان هو الداتا تايب جوه البايثون، ترو يا فولس، وده هنستخدمه كتير جدا قدام. نون تايب ده ليه استخدامات كتيره جدا موجوده عندنا لغه في البايثون، وهي ليها فاليو واحده فقط الا وهي فاليو نون. استخداماتها ازاي، هنستخدمها فين، هنعرف الكلام ده قدام. طيب عندنا فانكشن مهمه جدا في البايثون اسمها تايب. تايب دي هي داله ليها انبوت واحد فقط، وظيفتها ان انت بتدي لها الانبوت ده وتعرف منه ايه هو نوع الانبوت. طيب تعالى نجرب مع بعض الكلام ده على تشيل. يلا بينا. بكل بساطه نيجي على تشيل هنا ونكتب تايب، نفتح القوس ونديله انبوت معين، نكتب 5 كده. 5 دي احنا كلنا عارفين ان هي انتجر، ندوس انتر الاوتبوت طلع ايه؟ كلاس انتجر. كلاس هو زي ما تقدر تقول الفصيله اللي بينتمي ليها الانبوت اللي انا اديته لتايب. طيب نجرب تايب تاني، المره دي هنجرب فلوت، نكتب 3.0 مثلا. المفروض هيطلع لي ايه؟ كلاس فلوت، صح. طيب نجرب التايب التاني بتاعي، تايب ترو او فولس، مش فارقه الاثنين واحد. انا اتوقع دلوقتي لما اضغط انتر ايه اللي هيظهر لي؟ تايب ايه؟ بوليان. اخر حاجه من التايبز اللي احنا كنا بنتكلم عنها ان انا لو كتبت هنا نون هيظهر لي ايه؟ كلاس نون تايب. طيب لو انت عندك مثلا رقم انتجر محتاج تحوله لفلوت، ازاي تحول تايب لتايب اخر؟ فلوت هي بيلت ان ميثود جوه البايثون بتاخد انبوت واحد الا هو رقم ايا كان تايب الرقم ده، وبترجع ايه؟ الفلوت فيرجن اوف ذيس نمبر. تعالى كده نجرب مع بعض. فلوت 4، انا متوقع ان اللي هيرجع لي ايه؟ 4.0، صح. طيب لو انا اديته فلوت 4.5 مثلا، الفانكشن دي بترجع فلوت، انا اوريدي مديلها فلوت، ايه اللي هيحصل؟ رجعت فلوت برضو، ما هو مفيش حاجه اتغيرت. طيب نفس القصه تعالى نشوف الانتجر. انتجر هي عكس فلوت، لو انت اديت لها رقم فلوت هترجع لك رقم انتجر، لو اديت لها رقم انتجر هترجع لك برضو رقم انتجر. خد بالك بقى، هي مش بتقرب الرقم العشري لاقرب رقم صحيح، لا هي بتزيل الرقم العشري تماما. لو انا قلت له 3.9 انا ما بقولش قرب، لو انا قلت قرب المفروض ان الاوتبوت يبقى كام؟ 4، بس انا دلوقتي بقول له حوله لانتجر فالاوتبوت هيكون كام؟ 3، صح. طيب ستيل نفس القصه، نفس الفانكشن، لو انا اديتها رقم انتجر فهي هترجع لي نفس الرقم بدون ادنى مشاكل. طيب كونفرجن مهم جدا ومحتاجين نكون عارفين.